مشاهدي الأفاضل، أسعد الله أوقاتكم أينما كنتم بكل خير، أحييكم وفي ميلي نشرة أخبار المساء من الفضائية الإرترية والمستهل بالعناوين. ارتفاع كم الإنتاج الزراعي في حقات. راحت أنشطة لجنة تمكين المرأة في الأقاليم. قائد شرطة الإقليم الأوسط يدعو لتعزيز دور الشعب في مكافحة الجريمة. مقتل 39 قرويا في هجوم مزدوج بالنيجر. بيان العقبة بشأن سوريا يؤكد دعم بناء دولة موحدة. أكثر من 14 قتيلا جراء إعصار في أرخبيل مايوت الفرنسي. السلام عليكم ورحمة الله. أفاد مكتب التنمية الاقتصادية في مديرية حقات بأن الأمطار الغزيرة التي هطلت هذه السنة والبرامج الفعالة للحفاظ على المياه والتربة قد أسهمت في ارتفاع الإنتاج الزراعي في المديرية. وأوضح مسؤول المكتب السيد طعمي مالو لوكالة الأنباء الإرترية أن أمطارا غزيرة هطلت على جميع إدارات الضواحي هذا العام، وأشار إلى زراعة 17,800 هكتار هذا العام بالطرق التقليدية والحديثة بالدخن والذرة والبقوليات والفول. وذكر القيام بأنشطة حماية التربة وحفظ المياه، حيث تم بناء الحواجز المائية والمدرجات الحوضية في مساحات كبيرة، وبناء السدود في طيلة وحشيشة للتخفيف من مشكلة مياه الشرب الصالحة للإنسان والماشية وتنمية المياه الجوفية. وأوضح المزارعون أن جهودهم لجني محصول وفير كانت ناجحة بفضل غزارة الأمطار. ناقش الاتحاد الوطني للمرأة في الاجتماع الذي عقده في 13 من ديسمبر الجاري في أسمرة تقرير تنفيذ برنامج لجنة تنمية المرأة على مستوى الأقاليم. وبحث الاجتماع بتوسع الأنشطة الاقتصادية والاجتماعية والتنظيمية المنفذة عام 2024 بهدف التطور الشامل للمرأة والمميزات والتحديات التي صاحبت العمل. وقالت رئيسة الاتحاد الوطني للمرأة السيدة تخاء تسفى ميكائيل إن اللجنة قامت بعمل ناجح في الأقاليم، وذكرت على الاستمرارية عام 2025 بتنسيق أكبر مع الشركاء. وثمنت السيدة تخاء مشاركة الإدارات في كافة برامج الاتحاد، وقالت إنه سيتم العمل على زيادة الجهات الشريكة مع الأخذ في الاعتبار تحديات وقدرات الاتحاد. وأوصى الاجتماع على الحفاظ على التجارب المكتسبة والقيام بمراقبة ومتابعة للبرامج وإصدار إعلان قانوني يعاقب زواج القاصرات، وإلى اهتمام خاص لرياض الأطفال في مكان العمل، وإشراك الجهات المعنية في قضايا المرأة والقيام بحملة توعية للمرأة والمجتمع بصورة عامة. دعا قائد شرطة الإقليم الأوسط المقدم برماي جبر ميكائيل في سميران الذي عقده يوم 14 من ديسمبر لسكان مديرية السرجقة، دعا إلى تعزيز دور المجتمع في مكافحة الجريمة والحوادث المرورية. وذكر في التقرير الذي قدمه عن الجرائم والمخالفات المرتكبة في الأشهر التسعة من هذه السنة تسجيل 1799 جريمة و6188 مخالفة. وحول الحوادث المرورية أوضح بأن 2033 حادثا مروريا وقع في المدينة والريف أودى بحياة 18 شخصا وإصابة 497 بجروح وتدمير ممتلكات قدرت ب 16 مليونا و6 من عشرة. وقال إن السبب الأساسي وراء ذلك يعود إلى القيادة دون رخصة والقيادة تحت تأثير الكحوليات والسرعة الفائقة وعدم منح الأولوية والإهمال. من جانبه أوضح مدير مديرية السرجقة السيد كفلة مريم قبل مسقل إن الشرطة لا يمكنها تنفيذ مهامها وتحقيق النتائج المرجوة دون تعاون الشعب، مناشدا الأسر لمتابعة وتوجيه أبنائها. ودعا الاجتماع إلى تعزيز الشرطة لأنشطة التوعية في أوساط الشعب. قدمت جوائز تكريم ل 38 طالبا متفوقا في امتحانات الشهادة المتوسطة على مستوى المديريات في مراسم جرت يوم 15 من ديسمبر. وأفاد مسؤول التعليم في المنطقة الشمالية الشرقية الأستاذ تدروس أبراهام أن الجوائز ستخلق دافعا للطلاب لمواصلة التفوق في التعليم الثانوي. وقال مسؤول التعليم الأساسي في مكتب التعليم في الإقليم الأستاذ
صارصو تخلاي إن الجوائز المقدمة للطلاب المتفوقين هي للتشجيع وترسيخ المنافسة بين الطلاب. وكرمت مدرسة أفرايت المتوسطة في مديرية بريخ طلابها المتفوقين. وقال مدير المدرسة الأستاذ إسياس منقسو إن الجوائز المقدمة لأول مرة ستتواصل بانتظام. بعد الفاصل سادتي يعود بالأخبار الخارجية. قتل 39 قرويا بينهم عدد من النساء والأطفال في هجوم مزدوج شنه مسلحون على مدار يومين في غربي النيجر، وهي منطقة تعرضت في الأيام الأخيرة لأعمال عنف شنتها مجموعات مسلحة. وذكرت وزارة الدفاع في النيجر على موقعها الإلكتروني أن مأساتين فظيعتين وقعتا في منطقتي ليبيري وكوكورو، لافتة إلى أن مجرمين حوصروا بسبب العمليات المتواصلة لقوات الدفاع والأمن هاجموا بجبن مدنيين عزل. وتحدث الجيش عن حصيلة بشرية مرتفعة، مشيرا إلى مقتل 39 شخصا ومنهم 18 في كوكورو و21 في ليبيري، مبديا أسفه لأن هناك الكثير من النساء والأطفال بين ضحايا هذه الأعمال الهمجية. إلى ذلك أعلنت مالي وبوركينا فاسو والنيجر أنها باتت منطقة خالية من التأشيرات لجميع مواطني المجموعة الاقتصادية لدول غرب إفريقيا إيكواس، وذلك عشية انعقاد قمة لهذه المنظمة الإقليمية. وجاء في بيان تلاه وزير الخارجية المالي عبد الله ديوب عبر تلفزيون بلاده الرسمي إن كونفدرالية دول الساحل هي منطقة خالية من التأشيرات لجميع مواطني الدول الأعضاء في إيكواس. اختتمت اجتماعات لجنة الاتصال الوزارية العربية التي عقدت في مدينة العقبة الأردنية بشأن التطورات في سوريا بالدعوة لعملية انتقالية سلمية سياسية سورية جامعة ترعاها الأمم المتحدة والجامعة العربية. كما أدانت توغل إسرائيل داخل المنطقة العازلة مع سوريا، وطالبت بانسحاب القوات الإسرائيلية من المناطق التي احتلتها، وأيضا مجلس الأمن باتخاذ الإجراءات اللازمة لوقف هذه الاختراقات. شارك في الاجتماعات أعضاء لجنة الاتصال الوزارية العربية التي تضم الأردن والسعودية والعراق ولبنان ومصر، وأمين عام جامعة الدول العربية بحضور وزراء خارجية قطر والإمارات والبحرين وتركيا. وأكد البيان الختامي للاجتماع الوقوف إلى جانب الشعب السوري واحترام خياراته ودعم عملية انتقالية سلمية تمثل كل القوى السياسية والاجتماعية. سقط ما لا يقل عن 14 قتيلا في أرخبيل مايوت الفرنسي بالمحيط الهندي الذي ضربه إعصار شيدو القوي جدا، على ما أظهرت حصيلة مؤقتة حصلت عليها وكالة الصحافة الفرنسية. وترافق الإعصار مع رياح زادت سرعتها على 220 كيلومترا في الساعة، وكان شيدو الإعصار الأعنف الذي يضرب مايوت منذ أكثر من 90 عاما حسب مصلحة الرصاد الجوي الفرنسية. وضربت رياح عاتية جدا الأرخبيل، ما أدى إلى اقتلاع أعمدة كهرباء وأشجار وأسقف منازل، ويقيم ثلث سكان الأرخبيل في مساكن هشة. قال مدير هيئة الطاقة الذرية الإيرانية محمد إسلامي إنه من الطبيعي أن تتزايد عمليات التفتيش على المنشآت الإيرانية من قبل الوكالة الدولية للطاقة الذرية بعد رفع مستوى عدد أجهزة الطرد المركزي. وتمتلك إيران ما يكفي من اليورانيوم المخصب لصنع 4 قنابل نووية، وهي الدولة الوحيدة التي لا تمتلك قنابل نووية، وتنتج مواد انشطارية تصل درجة نقائها إلى 60% بحسب تقارير غربية. وكشف تقرير نشرته وكالة رويترز أن إيران قبلت تجديد رقابة الوكالة الدولية للطاقة الذرية على منشأة فورد النووية بعد أن سرعت على نحو كبير بما يقترب من الدرجة المطلوبة لصناعة أسلحة. وقالت الوكالة في التقرير السري للدول الأعضاء: وافقت إيران على طلب الوكالة بزيادة وتيرة وكثافة تدابير الرقابة في منشأة فوردو لتخصيب الوقود وتسهيل تطبيق هذا النهج الرقابي. في ختام هذه النشرة إلى حضراتكم تذكير بالعناوين. ارتفاع كم الإنتاج الزراعي في حبات. بحث أنشطة لجنة تمكين المرأة في الأقاليم.
قائد شرطة الإقليم الأوسط يدعو لتعزيز دور الشعب في مكافحة الجريمة. مقتل 39 قرويا في هجوم مزدوج بالنيجر. بيان العقبة بشأن سوريا يؤكد دعم بناء دولة موحدة. وأكثر من 14 قتيلا جراء إصعار في القليل مايوت الفرنسي. انتهت نشرة الأخبار قدمتها لحضراتكم من الفضائية الإريترية. شكرا لمتابعتكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى.